من انا وصغير نفسي بهذا الاختراع، الاختراع اللي اهلي ما كانوا يخلوني اعمله. كنت مدمن Cartoon Network بالعربيه، وكان في فيلم كرتوني بيعملوا نفس الحلا اللي بدي اعمله اليوم، ومننزل فوق المانجا شويه blueberry مقطوفين من شجره من شجرات استراليا. لكمل، وانا كنت كثير مع على اهلي انه بدي اعمل نفس الحلا اللي عم يعملوه بافلام الكرتون، بس اهلي كانوا يقولوا لي هذا الحلا جلعصه وما في تعمله. ومن هداك الوقت ضل بنفسي هذا الاختراع. وبالصدفه شفت امبارح فيديو لحدا عم يجرب نفس هذا الاختراع. نفس اللحظه تذكرت انه هذا الاختراع نفس الاختراع اللي كنت بدي اعمله انا وصغير. نزلت فريز وحطيت رمان من عندي، ولازم نحط فوقهم ثلج، وبعدها بدنا حليب على فريز. على فكرة بقى لي بس 3 متابعين لوصل ل 97,000 متابع، فتابعوني وانضموا لعيلتي اللي بيعمل معها الاشياء اللي كنت ممنوع اعملها انا وصغير. وهلا حنحط 7 Up. قلت لكم اكله كوريه، يعني ما بنعرف شو بحطوا مع بعض. كت كل العلبة. اوه اوه مليار من 10. والله حرام ما تجربوها.